بسلقه وباكله هيك حبه حبه، يعني بكب القشرة. والفول هيك المطبوخ الطيب. اذا بدك بدلك وين بكب القشرة. ابو مجد، وين بتاكل فول؟ ها؟ وين بتاكل فول؟ بقعد على الفول وباكل. طيب نحن بهالوقت رح نطعميك فول مع اطيب فوال. ما تقول الفيلم بتقول طعميني فول، ما خلي بيطعميني فول. طيب. انا في مطرح بس واحد بنحط لك فول. واحد بياكل فول بس. ايه. شيف كل يلا. يلا هذا قدامه. هذا يا اهلا يا اهلا بالشباب، يا اهلا وسهلا بالشباب، اهلا شرفت، خذ معي معك اذا بتريد. يا هلا يا هلا يا هلا. اهلا ابو المجد. كيف جبتوا لي شفت الشيف ليك كيف عم يسلموا عليك، ليك كيف مبسوطين فيك، عم بيرحبوا فيك كلهم. بكيش اللي عندهم. ثابت معنا عودك؟ كيف جبتوهم؟ كيف زقتوهم هيك؟ ولو ولو قرب قرب، ليش عم تبعتهم للفلافل؟ ليش عم تبعتهم؟ طعميه فول. تفضل هيدا لبني. ايه مزبوط طعميه فول. شو عاملين مسابقة هلا بالاكل؟ لا مسابقة في اكل. ها؟ يلا. لا مدخل. هو حدا يقرب لهون. يلا. لا ابو مجد اتركني شو؟ لا قتلوا بعضهم. ليك ليك. شو بدك ليك انا شو بتنقي زيت الصحن اللي ببلش فيه انا وياك؟ والله العظيم هم جوعان. لا والله. بدك يا غيث اتركنا عنا، لك يا ابو مجد. يا ابو مجد انا هيك انا وياك. ابو مجد رح نروح شوي على الاكل انا وياك. ايه ابو مجد. شو رايك؟ هيا الفول. ها يا ريت قدام المشاهدين وقدامكم كلكم، بس اذا في شيء مرق هيك غلط بهالحلقة تجاه ابو مجد، انا زعجته بشيء، اذا ممكن عوض عليك بهالبصله. ابو مجد خبر. علي علي. ابو مجد، حتى ما تنقهر وانا انقهر، خذ هي نصها. ابو مجد. يا خيي شو بك؟ ليك اثنيناتنا مبسوطين، خلينا نحكي شوي بالاغاني اللي عندك اياها. مثلا اذا قلت لك المجوز الله يزيده، شو قصتها؟ شو بتذكرك؟ بدك يعني اكل ولا خبرك؟ لا خبر، انا باكل. والله غفلة راحت قتلت. خبرنا طيب. خبر خبر. طيب هلا نحن الجمهور قادرين نهديهم، بس اللي برا كيف بدك تهديهم؟ كل العالم تليفون. شو رايك روني براك شوي هيك نشوفهم؟ مين؟ روني روني. مين روني؟ يا موسيقية تعالوا كله. يلا قوم. تعالوا. صحتين صحتين. تعالوا بشرفكم. والله هيون هيون سبقناك سبقناك. وين سبقتني؟ خلينا نتحدث شوي لقد الاكل. موتوا فقع. طقوا موتوا. ابو مجد. لك البصل يلا. ابو مجد، الاغاني غير الاغاني اللي بنعرفها نحن، مجوز الله يزيده، بلغي كل مواعيدي 10 11 12. هيدا الفيلم فيلم المرموره، شو اسمه؟ بلغي كل مواعيدي. ايه. اسمعوا القصة. بلغي كل مواعيدي. نزلت مرة على الإذاعة اللبنانية. وحي عن جد كلك هالحصة التوم هونيك صغير. تفضل ابو مجد، ما تواخذني قطشتك. بدك تكمل الحلقة ولا بدك ما تاكل؟ ايه لحتى نكملها. يلا قرشو كملنا الخبرية. اول مرة بشوف توم مرخي مرتخي. بقى طلعت على الاذاعة لقيت مارون كرم الشاعر الكبير ابو مجد قال لي بشرف. ابو مجد لا. شو بك؟ توم شو بيعمل توم؟ اذا بدك تاكل توم بتنام لوحدك بالاوضه. اخ ما بقى في يعطوني صحن فول دقيقة. بنصح مين ما لو بدك تقول عم بموت دخيلكم فوتوا، ما حدا يفوت لعندك، كارثة من الكوارث. لكن في ملوقت هاي ليش هيك؟ خبرنا شوي على قال لي مارون كرم، قال لي بشرفك في شاب جايب لنا اغنية اسمها بلغي كل مواعيدي. نعم. وقف عرفنا، قال لي الله يخليك من هن ظبط له اياها. اخذني مشوشني قال لي قول ايه قدامه، لانه في تحت انتوا فايت ما شفتش خروفنا رابطينه على باب الاذاعة؟ قلت لهم بلا. قال لي جيب لي هديه خروف. ده كيف كانوا يشتغلوا من زمان. لهم شركات وملايين. خروف عملنا بلغي كل مواعيدي. بقى بدك تاكل؟ لا عم بسمع. في المرمورة، في المرمورة. يلا حفلة عن جديد. يا ابو ما هي صار رايح شي سبعتها لفوق. دقيقة دقيقة، اسمعوا شو قال، رايح سبعتها. وين بدك تدفنوا؟ بدك تروح تعزي؟ لا مش نعرف وين. ابو ماجد. ابو مجوز الله يزيده، شو قصتها؟ مع المرحوم الفنان اللي بنحبه كثير وسيم طبارة، شو قصة المجوز الله يزيده؟ وقت اللي عملنا مسرحية حلو كثير. نعم. طلعت عند صباح على البيت. نعم. فقاعد عم بتبصر صباح، صباح طول النهار قاعد اوضة هيك صغيرة. نعم. يعني اذا بتقعد مقابله اجرك بدق باجريها. كثير كنت احب اقعد معها بالاوضه هي. نعم. بقى قلت لها وين وسيم؟ قالت لي حجوه، وسيم ضل قاعد يحكي لسلكي. على سلكي، كان راديو هذا مش مثل السلك اليوم. طلعت لقيت على الطاولة محطوط غنية اسمها المجوز الله يزيده، وبعت له الهدية. هو كل اللي بده يتجوز بيقف يرفع ايده. قلت له شو هالغنية؟ قال لي هذه لتوفيق بركة جاي ياخذها. اخذت الكلام وفت عند صباح، قلت لها هذا مش منزلتيها بالمسرحية؟ قال لا جاي توفيق. الحمد لله. ايه الحمد لله على التوم. بقى قلت لها لازم تنزل بالمسرحية. قالت لي اعوذ بالله خلص سجلنا بدنا نسجلهم وما بقى فينا. كنت عامل لها انا صديقنا كحيل العين وليش لهلا سهرانين. قلت لها هي تنزل بالمسرحية. قال كيف؟ قلت لها بدي اقول لك شغله، هاي الغنية بكره بس تغنيها كل العالم بدها توقف ترفع ايديها. قالت لي مزبوط. قلت لها بكره بس بدك تعزمي الرئيس كميل شمعون وهالشخصيات الكبيرة كله بده يوقف يرفع ايديه. شوي دق الباب، فات توفيق بركات، سلمنا عليه، قال له وين الغنية؟ قالت له يا حمام ملحم. قال لي اعطيني، قلت له لا. وتوفيق له خاطر نزلها، بس كان زعلان ليش ما نزلوا لي اياها بالمسرحيه. نعم. قمت انا قلت له توفيق اترك انا بقنعه لوسيم، غايته هلا نقلنا على الصالون، ما عادش تسعنا الاوضة، صار اجرينا يدق بعضهم كلنا سوا مع بعض، ما عادش عارف اجرين صباح من اجرين توفيق. بقى قد ما الله يرحم وسيم حرم الله يرحمه بده يتساءل علينا. هلا انا المطلع بلش يشتغل براسي. نعم. كيف؟ قمت انا قلت له وسيم القصة هيك هيك هيك، وهل لازم تنزل؟ قال لي خلص سجلنا. قلت له يا خيي لازم تنزل، هيدي اهم غنية. قام قال لي شقلوا لي اجري حطوا لي انا على الطاولة. هلا توفيق بزل حاله شو ما بدهم يعني، بس تنزل غنية بالمسرحيه. نعم. لقطنا له اجري هيك وحطينا له على الطاولة. روحوا جيبوا لي مي. رحنا على البرة جبنا له مي. طلع فيها قال لي بدي اعطيها لعصام رجي. قلت له خيي لميمي بدك اعطيها، بس لازم تنزل هالغنية، هذه اغنية مين العالم كلها بتشارك مع بيقوم بيقول لي طب بعطيها لفيلمون. قلت له خيي مثل مين ما بدك اعطيها. نعم. شو قال لي؟ ليك معك 5 دقايق، بتلحنها ب5 دقايق؟ قلت له بلحنها. اخذنا الكلام ركضنا لوين؟ عند اختها تحت عند سعاد، عود تبعي تحت انا. نعم. ف اجلكم ما تاخذونا هيك انزحمت. فت على التواليت، انا قاعد على التواليت صرت دق على جسمه. صرت اعمل هيك لحنها اخذ شمل. خلص اللحن وهيك لحنته. شيلوا الاكل. يعني عم تتذكر عن جديد. لا لا يا وقت بالك شو عم فول زته. ابو مجد عم تتذكر كل هالاشياء، يعني ذاكرتك كثير منيحة. ذاكرتك كثير منيحة، يعني بتحفظ اشياء بسهولة. الله يلعن ذاكرتك، طيب شو بدي ذاكره هيدي ما بتنساش هالحادثه. لك ذاكرتك كثير منيحة. الذاكرة تبعك بحفظ الالحان اطيب فول في العالم. عن جد عن جد. بس انا بدي اسالك شغله صغيرة ابو مجد. عملوا دعاية الزلمة، حطوا جاي من طرابلس عملوا دعاية. طيب فول شو عم تاكل؟ مدمس. فول شو؟ دمس. ولا قايم دق ها شو في عليه؟ تقربي؟ لغيته. ابو مجد بالالحان كيف؟ تتذكر الالحان دغري بتحفظها بسرعة؟ في شيء بحفظه بسرعة، الجميل جدا بتحفظه بسرعة، واللي مش حلو كثير كثير ما بتحفظه. طيب رح نقول لك نشوف شيء نحن وياك حفظته بسرعة برقم قياسي عملته، ما في حدا يقدر يعمله نهائيا. ناس بدهم اشهر ليعملوه، انت ب3 ايام عملته. رح نشوف نحن وياك المشاهد.